ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن احوال. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. النهارده ان شاء الله نويت ان انا اعمل معاكم خلطة المحشي بطريقتي. تمام. يا رب تعجبكم. طبعا قبل ما نبتدي، لاول مره يشوف القناه ما ينساش ان هو يشترك طبعا ويفعل الجرس بحيث ان هو يوصله مني كل اشعارات القناه. وكمان هستنى منكم لايكات كتيره قوي، تمام، وكومنتاتكم الحلوه. وطبعا اللي هم المشتركين اهلا وسهلا بيهم، ويلا على بركه ربنا نبتدي. يلا بقى هقول لكم ايه المكونات. معايا خضره. انت لما بتروحي تقولي لها انا عايزه خضره محشي، بس برضو المعلومه تبقى انت عارفه. دي كزبره وبقدونس وشبت، وبيبقى مزود لك شويه في الكزبره والبقدونس والكزبره والشبت، معلش. تمام. لو ما لقيتيش شبت او كده، بس اهم حاجه لا غنى عن الكزبره في الخضره. خلاص. ولو انت كمان عايزه تعرفي ازاي انا بقطعها رفيع كده، ممكن تعلقي لي في الكومنتات وانا اقول لكم ازاي انا بقطعها. تمام. ومعايا طبعا العيدان اللي طلعت منها، انا مش برميها، واحيانا انا بستخدمها معايا برضو. هقول لكم ازاي، خليكم بس معايا. طبعا الرز غسلاه كويس ومصفياه. معايا قوطه ضربها في الخلاط. انا النهارده مش مصلصها، بس انا النهارده عامله القوطه وضربها في الخلاط. وحتى جايبه لكم خلاص زي ما هو كده، حاطه فيه شويه ملح. بعد كده التوابل اللي معايا هنا شطه على حسب الرغبه. هنا طبعا كزبره، بتحبوا الكزبره باودر كتير شويه، وبرده معلقه توم باودر. وهنا الملح برده خلي بالك علشان القوطه فيها ملح. ومعايا كمان بابريكا. ومعايا الكرنبايه او ورق الكرنب اللي احنا سلقناه مع بعض، اللي هو سيب لكم الفيديو بتاعه في الديسكريبشن بوكس تحت. ومعايا كمان ايه، معايا طبعا البصله، معايا بصلتين كبار مقطعاهم. ديت كانت كرنبايه يعني مش اكبر من المتوسطه شويه، فطبعا انا عامله معاهم حوالي 3 بصلات كبار. لو البصله لو الكرنبايه متوسطه الحجم فبتعملي معاها بصلتين وبتقطعيهم برده رفيع. ومعايا الماده الدهنيه اللي انت هتعملي بيها الاكل. انت عندك سمنه زي ما انت عايزه زيت زي ما انت عايزه. انا بحب بصراحه مع الكرنب ان انا اعملها بزيت، وزيت نباتي ذره. ما لقيتيش ذره بقى انت شوفي ايه اللي انت حباه او المتاح عندك. خلاص. انا هنا على البوتاجاز كده انا حطيت البصله، تمام، وحطها في زيت. انا هنا بحب اكتر معاها الزيت شويه. خلاص. بيديها بعد كده بيديها طعم، وانت على حسب رغبتك. انا بقول لك الحاجه اللي انا بحب اعملها، وبقول لك على تكاتها، وانت براحتك. يعني عايزه تجربي الطريقه دي براحتك، عايزه تجربي اكتر من طريقه على النت او اكتر من خلطه دي براحتك. بس دي طريقتي في الخلطه بتاعت المحشي بتاعتي. خلاص. اشوحها بس كده وارجع لك. كده يا جماعه هي خلاص احمرت، فبحط لها بقى اللي هو البابريكا واقلبها واديها تقليبه كده. وبعد كده هبتدي ان انا احط لها الطماطم. ايه هي؟ بسم الله. النبي كده يا جماعه اهوت. وهسيبها بقى ان هي تبتدي تستوي كويس. خلاص. تستوي وارجع لكم. وكده يا جماعه انا هشيل غطا كده. شوفوا كده الصلصه كده استوت اهي. بصي شايفه شكلها عامله ازاي. في معلومه بس انا عايزه اقول لك عليها. لما تيجي انت بتقلي، خلي بالك لو انت بتقلي بصل احمر ما تحمرش قوي، لان بتبان ان هي سودا. لو ابيض بتحمريها عادي. خلاص. هي كده المفروض ان هي استوت. اول ما بتلاقيها كده مسكت في المعلقه هي كده استوت. طيب تمام. طب لو انا مش حابه ان اللون بتاعها كده، وانا عايزاها تكون يعني مديها حمار شويه كمان عن كده، بديها كيس صلصه. خلاص. بعد كده انا هبتدي ان انا هنزل الخضره عليها. بصوا يا جماعه، لا انا هحط التوابل الاول قبل الخضره وهقلبها، عشان انا مش عايزه الخضره تدبل في الصلصه. يعني ان انا هشوف كده اظبط الحياء بتاع الصلصه. خلاص. واحط الخضره يا دوبك اديها تقليبه بس كده، ان انا اقلبها تاخد الصلصه كلها. خلاص. كده انا هنزل بالخضره اللي عندي وهقلبها اشوف لو هي محتاجه تانيه ولا لا. انا هنا كنت حاطه بصراحه يعني مقطعه 4 حزم، ما كانش عندي فيه شبت. طب بصوا يا جماعه، انا كده انا حطيت الخضره اللي كانت عندي كلها. خلاص. ليه بقى؟ هقول لك انا ليه. بصي دلوقتي
انا هحط، انا قلت لك ان انا جايبه كرنبايه اكتر من متوسطه شويه، هحط لها كيلو وشويه رز. تمام. طيب دلوقتي افترض ان انا لقيت ان انا عندي لسه شويه، عندي شويه ورق وعايزه اكملهم، اعمل ايه؟ ومش عايزه اشيلهم. فبالتالي انا بعمل ايه؟ انا بعد ما بخلص كده اللي هي الخضره كده، انا مش عايزاها تغلي كتير، اروح انا واخده منها شويه حاجزاهم في طبق. هعمل الخطوه ديت وارجع لك. كده انا يا جماعه انا قلبتهم وشلت شويه اهوت في الطبق زي ما قلت لكم. خلاص دلوقتي احتجتها. بعد كده انا هحط الرز. خلاص هبتدي ان انا اقلبه. انا كده حطيت الرز يا جماعه، بس انا كده طفيت البوتاجاز. خلاص انا مش عايزاه ان هو كله عشان الخضره تفضل زي ما هي خضره. بصوا انا كده طفيت البوتاجاز عليه وهقلبه. في التوابل انا ما قلتلكوش على حاجه، انا ما قلتلكوش وما حطيتهاش لسه. طبعا زي ما هو بيحب الكزبره، طبعا بيحب الكمون، وطبعا بيدي طعم. خلاص. وغير ان هو بيدي طعم كمان بيزيل اللي هي ايه، ان هو ما يخليش يعمل انتفاخ. قلبته كويس كده وتبتدي ان انت تظبطي الحياء بتاعه. خلاص. وكده يا جماعه الخلطه هي خلصت اهيت. طبعا الخلطه دي بتبقى حلوه قوي ان انت تعملي بيها محشي كرنب، حلوه انك تعملي بيها المحشي اللي هو فلفل او ورق العنب، الفلفل العادي اللي هو تحشي فلفل على يعني لاكتر من حشوه. تمام. كمان بتنفع نفس الحشوه دي تنفع ان انت تحشي بيها ممبار، او بتعمليها خلطه رز بس، يعني تعملي بتسوي رز باسمها بخلطه المحشي. ده كان الفيديو بتاع النهارده، يا رب يعجبكم. وان عجبكم ما تنسوش بقى ان انتوا تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس بحيث ان هو يوصلكم مني كل جديد، وكمان انه تشاركوا عشان الكل يستفيد. وهستنى منكم كومنتاتكم وتعليقاتكم، ويا ريت ما تنسوش الاعجاب بالفيديو، اعجاب كتير قوي عشان القناه تستمر بيكم وليكم. وشكرا لكم ولمتابعتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.